السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى انكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في نوفي فيديو. كما كتشوفوا من العنوان، اليوم غادي نهضروا على لانسكريبسيون في الكونكور ديال البوليس بالكراد ديالو كاملين. انا غادي ندير لكم ان بيتي اكزامبل. غادي ندفع لواحد السيده من كوليك وغادي نوريكم كومون سا سباس. الا كنتو اول مره كتشوفوا هاد لاشين ما تنساوش تابوناو وديروا دي جيم باش يوصلكم كاع لي نوفوتي و دي شوز دي سون اوتيل. كنتمنى تدخلوا تشوفوا وتخليو لي دي لايك و دي زابوني. دونك على بركه الله بلا ما نطولوا. دونك لا بروميير دي شوز كنديروها كندخلوا لهاد لو سيت هذا اللي هو سميتو كونكور دي جي اس ان.gov.ma. كتدخل ليه كتطلع لك هاد لاباج هاكا، كتطلع لك هاد لاباج بحال هكا. كتشوف بان مديريه الموارد البشريه تسجيل مفتوح. كنكليكيو قالك يعلن عن مباريات التوظيف في صفوف الامن برسم سنه 2020. دونك الريكروتمون سي 2020 سي با بور لاني بروشين. هنا كاين عمداء الشرطه ممتازون. هما كما كتشوفوا كيكونوا عندهم هنا جوج ديال هادو جوج ديال اللعيبات. هذا عميد شرطه عنده بحال هذا، غير عنده وحده ناقصه هنايا. عندنا ضابط شرطه كيكون بحال هكا، وضابط امن، وكذلك مفتش الشرطه وحارس امن. غادي نمشيو لهذا السيده غادي ندفعو لها، عندها باك بلس 2. دونك ضابط كيعطي لاكسي هذا لي شي 8. شروط ديال الترشيح لا يقل سنه على لا يقل على 21 سنه، تكون صغير على 21 وما تفوتش 30 اني، وتكون متر 70 بالنسبه للدراري ومتر 67 بالنسبه للاناث. الدبلوم ديال الدراسات الجامعيه العامه او دبلوم الدراسات الجامعيه المهنيه او معلم مقتضيات شهاده التقني العالي من احدى الثانويات او مؤسسه التكوين المهني لتحضير شهاده التقني العالي. هذه كتكون في لا بي تي اس. ودبلوم تقني متخصص كتكون في مباريات ديال كتكون في مؤسسات ديال التكوين المهني. يجب ان يتوفر المترشح على الشروط العامه المنصوص عليها في الفصل 21 من الطاهر. تقدروا تمشيو تطلعوا على هذا الفصل هذا. هذا يحدد قرار فتح المباراة، نوع الدبلوم والتخصص المطلوب. دونك هذه سي لا ميم شوز غير معاوده اون فرونسي. هنا تناقشوا فيه اللجنه. كاين اختبارات بعد شفويه او تطبيقيه واختبارات في الرياضه. دونك غادي نبداو بلا بروميير دي شوز هي الاختبارات ديال الرياضه. كتكون جري ديال 1500 متر، كيكون معامل ديالها واحد. دونك كاينين دوز شوز، زوج ديال الشق الاول والشق الثاني. الشق الاول كتكون فيه كتقدر تكون فيه شفويه او تطبيقيه، شفويه بوحدها تطبيقيه بوحدها، سا ديبون عليك انت ولوكا ديالك اللي غادي طيح فيه. دونك entretien avec le jury sur des sujets divers, soumettre le candidat à un test pratique afin d'évaluer sa capacité à pratiquer les fonctions sollicitées. Donc هنايا باين كلشي. لا كوفيسيون كتكون 4 ولا دوري كتكون 15 مينوت، تقدر تكون قل. هنايا كنشوفوا القرار والاعلان. دونك كنمشيو كنكليكيو على هنايا ملء الاستماره. ملء الاستماره. دونك شروط واحكام. يرجى الاجابه على جميع الاسئله بدون استثناء وبدقه، وذلك حتى يتم تقييم طلبكم. في حاله عدم مطابقه البيانات نورمال سيتم الغاء ملف الترشيح. يرجى ان تكون الصوره الشخصيه حديثه وملونه. دونك تكون شي حاجه شي تصويره ديالك اللي هي اجور. يجرى التصريح بارقام الهواتف اللي هي صالحه. هادشي نورمالمون خصك تديرو في اي حاجه، ماشي بالضروره في هذا الكونكور هذا. النيميرو التليفون ديالك خصو يكون اخر حاجه عندك. دونك يرجى التصريح بالعنوان الالكتروني صالح، الايميل. تحضير كل محاوله اختراق الموقع سيتم معاقبتها. دوك الناس اللي كيحاولوا يلوحوا السيت وهذا.
طبقا لمقتضيات القانون لديكم حق الولوج والتصحيح والاعتراض على معالجة معطياتكم الشخصية ثم ترخيص بهذه المعالجة من طرف اللجنة الوطنية لحماية المعطيات الطابع الشخصي تحت العدد اللي هي هذه كتحمي المعطيات الطابع الشخصي. كتقول انني قريت هذا الشيء ووافقت على الشروط العامة لاستعمال ديال التوظيف خاصة الجزء المتعلق بحماية المعطيات الشخصية. دونك تو في اوكي ووافق. تخصص هنا تخصص حنا عندنا الشبكات المعلوماتية. السيدة هادي عندها دبلوم تكنيك دو ريزو انفورماتيك كما كيبان لي هنا في الدبلوم ديال السيدة. دونك هنا الفو ليكريغ اون عربي اون فرونسي. هنايا الاسم الشخصي نديرو هكا هنا اكسبيريونس بروفيسيونيل دو لادمينستراسيون بوبليك. كيقولك هنايا الخبره المهنيه، كيقولك واش انت موظف في الاداره العموميه. لا هاد السيده هادي ما كدير والو غير جالسه في الدار. هنايا عنوان الاقامه. هنا بالنسبه للناس اللي كيسكنوا في بلاصه و عندهم مثلا هما لادغيس عندهم على بلاصه اخرى، ولكن مثلا هو من اصل اكادير وغادي خدام في كازا ولا باغ اكزومبل. دونك عنوان الاقامه ندير عنوان، انا غادي ندير العنوان ديالي عادي هنا غيست ريزيدونس سون ريبيت داكشي اللي هنا في لاكارت. هنا كتدخلوا النيميرو ديال التليفون ديالكم هادي. Le deuxième numéro de téléphone, vous pouvez saisir par exemple l'adresse le numéro de téléphone de maman ou babakom, شي واحد votre mari par exemple. L'adresse email en français. يجب إدخال شهادة المقاولين الشهادة المباراة التخصص نبداو دبلوم تكنيسيان سبيسياليزي باك technique de réseau informatique informatique. La moyenne, vous faites la moyenne مستحسن. Moyenne exactement
دونك دي شوز اللي هما عاديين. تاريخ لجنة المداولة، دونك هنايا كديرو فيه لا دات فاش خديتو فيها فوتخ ديبلوم وصافي. هنايا نشوفو لا موين غادي نسيزيوها. دونك هنا لا موين نسيزيو لا موين باش سي بيان. هنا اكادير نتايا كيما قلت لكم غادي ديرو فيه لا دات ديال يمكن شديتو فيها الدبلوم. شوف كتشوفوا هنايا لو ديبلوم ديالكم، كتشوفوا لا دات اللي هي كاينه فيه. هنا بالنسبه لهاد ليكزامبل اللي عندنا دوره يونيو 2017. دونك يونيو باردون يوليوز، دونك 7 نديرو لي 1 7 2017. قالك واش هاد الشهاده هي اللي ديجا والله قلنا سميتو. قالك تكليكي على اضيف شهاده وغادي يلوح هنا قالك اوبسيون ديبلوم انكوريكت. هنا شي حاجه كي نو با. هنايا خصنا نحيدو لي زاكسون، ما ديروش لي زاكسون. جاتو اسيي وفي الاخر لي زاكسون ما لازمش. نشوفو نضيفو عاوتاني الشهاده. قالك اسم المؤسسه خاطئ. هنا عاوتاني غادي نحيدو ديك لي زاكسون حيت هما لي دونك كيكون كلشي مزاد لكم هنايا لتحت كما كتكيب لكم صافي. دونك ابخي كديرو التالي اختيار اللغة الأقل. هنا كيهضروا على اللغات ولا شي اللي كيتقنها. اكزامبل غادي نديرو عرب، نديرو لغات وكنبدا نضيف اللغة. فوا كتسيزي بليزيور. هنا كتجاوب عندك واش معلومات إضافية، كتجاوب واش مكفول الأمة لا حنا ماشي مكفول الأمة. قدماء العسكريين قدماء المحاربين ما عندناش ماشي باها ماشي عسكري. الطول بالسنتيمتر فيها نديرو 67 اكزاكتومون. سنتيمتر 167 سنتيمتر هي هادي. غنكون تم موضوع حالة غيث في إحدى المباريات. ديري العمل لأمن الوطني خلال السنوات الثلاث الأخيرة. دونك هنا كتجاوبو عادي واش ولا لا. دونك نو. Le dossier doit être obligatoirement envoyé à l'adresse suivante. ترشيح. دونك أنا غادي نختار 100 مليون كأقرب بلاصة. بعد ما حاولت معاه باردون بليزيوغ فوا. دونك داز مازال داز. ملي كتشوازيو هنايا فين بغيتو، انا شوازيت 8 مليون اللي قريبه للبنت. دونك تيعطيوك الكوميساريه اللي هي مفوضيه الشرطه ايت مليون حال شحال المقاومه 8 مليون. دونك كتمشي كتصيفط لادريس. هذا هو لادريس اللي كتكتب فاش كتمشي كديبوزي في لابوست. دونك سؤال سري، هاد السؤال كتجاوبوا عليه عادي. أول حيوان لي اسم الطبيب ما هو لونه المفضل؟ ما اسم مدينتي الابتدائية؟ مدرستي باردون الابتدائية. دونك vous répondez spontanément صافي. كتكتبوا حيت راه لو سيت كيطيح. ملي كيطيح مالوغوزمون كتعاودو تاني من الاول. دونك غير ردوا البال وما تفقدوش الامل. كنديرو التالي. دونك كديرو التالي تأكيد. كطلع لكم هاد الباج ماشي مشكل ديروها هنا اوكي.
نحط عليكم واحد الباج غيكون فيها واحد الكود اللي هو بالاحمر كما كتشوفوا هنايا. ديروا اوكي اكيد. داك الكود غادي تستعملوه فاش تبغيو ديروا تتبعوا الطلب. انا غنوريكم ابخي كيفاش. ابخي ما كنكونوا سالينا ديك لانسكريبسيون كنتسناو 24 دابا بحال البارح في هذا الوقت وفاش درت لانسكريبسيون دونك ابخي كتمشي كدير تتبع طلب التسجيل، كتدخل لاسيان وكتدخل الكود. هذاك الكود كيعطيوه لكم في الاول الا رجعتوا لا فيديو غتلقاوه بالاحمر. صافي هو طابقي هنايا كي اكس 7 واحد. تمت معالجة معطياتكم بنجاح، المرجو طباعة استمارة التسجيل وارسال الملف ترشيح. انظر الإعلان إلى مفوضية الشرطة يتم الحالة حرش شارع المقاومة يتملول لإكمال تسجيلك. دونك هادي تبعت الاستمارة. دونك ابخي ما كنكونو تيليشارجينا ديك الاستمارة كيف ما وريتكم كيكون ليكزومبلير ديالها بحال هكا. ما قدرتش نوريكم هذيك الاخرى حيت فيها لي كوردوني ديال السيده سي كونفيدونسيال. دونك كتكون بحال هكا وجواني لا فوتو ايسي هاد البلاصه ديال فين كيبان لك الصوره وكتزيدوا عليها دوك لي دوكيومون اللي نطلبوا لكم وكل وحدين سا ديفون واش نطلبوا لهم على حسب الكتاب. كاين الفرق جو بونس بيناتهم غير في داك بيان النقط. دونك فوالا وتجواني هو على دغيس راه تيعطيوها لك اللي هي كنت قريت لكم بحال هنايا باغ اكزومبل افني دو فام بواط بوستال كان اكادير باغ اكزومبل. دونك كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون عجبتكم. ما تنساوش ديروا لي دي لايك كي دي جيم بارطاجيو باش تعموا الفائده وباش ان شاء الله نتهناو بعض الناس اللي يخدموا الله يسهل عليهم. الى فيديو قادم ان شاء الله.